العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم وقال عليه الصلاة والسلام من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد محترم حضرات तौफीक खुदावंदी का सहारा लेकर आपके सामने आ गया हूँ। मैं चाहता हूँ कि आज के सुहानी और मुक़द्दस रात में माह शाबान की फजीलत का